رمضان كريم علينا وعليكم. طبعا اليوم الفطور انا وزهوره المعدله المرتبة الحبابة. اليوم الحجية مسوت لنا كبسة دجاج. طبعا الكبسه مثل ما تشوفونها، هاي الكبسه بعدها حارة، هسه راح نقلبها بالصينيه. طبعا كبسة وتمر وشوربه وفواكه، طبعا حارة كلش. بعدها حتى لازقه، شوفوا. المهم اخري مثل ما تشوفون كبسة دجاج، هذا الدجاج عيني، ادري هذا التمن عيني، هذا الدجاج وهذا التمن وهاي الكبسه. شوفوا شلون نوم بصره. وعندنا هذا ال soup، مسويت لنا soup احمر، soup مرق. خليتنا انا شوية نجيب شوية من الدجاجة. حبيبتي هسه نذوقها. حار والله. طبعا طعم كلش كلش طيب. لا تنسون المتابعة وال like والاشتراك. وصلونا باليوتيوب 100,000 مشترك، وبالتيك توك 1,000,000.